الصبح بدري وقررت اخد ادوات الكتابة بتاعتي وابدأ اكتب كام بوينتس ليهم علاقة بازاي نقدر نخلي حياتنا فيها انتاجية احسن وازاي نستغل وقتنا اكتر نخلي حياتنا مثالية. والكام بوينتس دول مكتبتهمش هباء او من دماغي، كام بوينتس دول كان خلاصة كتب قريتها او فيديوهات اتفرجت عليها عن ازاي نطور من نفسنا وازاي نزيد من انتاجيتنا وازاي نستفاد بوقتنا. وكانت من امثلة الفيديوهات ديت كانت فيديوهات احمد ابو زيد او روتين ال90. كانت الحاجات دي تقريبا اتلخصوا في 5 نقاط، وهما اني اعمل روتين ثابت. ناس كتير قوي بتخاف من كلمة روتين وتكرار وحياة مملة، بس انا عايزة اقول لكم ان فعلا اللي اكتشفته ان الروتين ده مش ممل ومش بيضيع وقت ومش بيقلل من انتاجيتك، بالعكس هو بيخليك تبذل مجهود وطاقة في الحتة الصح من يومك، مش في انك تعمل الحاجات المعتاد تعملها. هنتكلم ان شاء الله فيما بعد عن تفصيل الموضوع ده وتفصيل الروتين في تطبيقنا سوا لأحد الروتينات المشهورة، هو روتين ال90 أو روتين حد من المشاهير، نتعلم منه لحد ما نوصل سوا لرحلة أفضل روتين نمشي عليه يناسب كل واحد فينا، لأن كل واحد ليه ظروف حياته وظروف شغله المختلفة. كانت أول بوينتس عندي إن أنا أعمل روتين ثابت، والروتين الثابت دوت يتناسب مع ظروف شغلي، لأن أنا عندي ظروف شغل معينة وظروف بيزنس بتتغير من شهر للتاني، في شهور ببقى مضغوطة فيها عن شهور تانية، وده لأن كل واحد فينا ليه ظروف شغل مختلفة عن التاني. طيب ايه الهدف من الروتين ده، او ايه هدف ان انا اعمل روتين ثابت ليا؟ هو اني ازود من انتاجيتي واني استفاد بيومي اقصى استفادة. طيب ايه البوينت التانية؟ هي الالتزام والاستمرار على اني انا اصلي الصلاة في مواعيدها، واني اعمل وتر من القرآن او الاستغفار اليومي وصدقة يومية، حتى لو كانت حاجة لا تذكر، بس فكرة الصدقة بتكفيني شرور كتير. برضو كان الحاجات اللي كانت دايما بتحسسني انه انا امتى لازم ارجع للصلاة في ميعادها، او ارجع مثلا لو فوتت صلاة في اليوم ده بيبقى غصب عني. كان دايما في فيديو بيجي في بالي كنت سمعته زمان، كان بيقول انه الشخص اللي بيبعد عن الصلاة او اللي بيلهى عنها باي حاجة من الحاجات اللي موجودة في الدنيا، سواء شغل سواء خروجه سواء تعبان مكسل ايا كان، أثر حاجة تجاه ربنا. بالعكس هو ربنا لما بيعاقبك يبقى بيبعدك عنه وبيبعدك عن الصلاة، فده بيعرفنا انه لما احنا بنبقى بعيدين عن الصلاة ده بيبقى عقاب من ربنا، مش احنا اللي مقصرين في حق ربنا. بالعكس انا بحس ان احنا اللي مقصرين في حق نفسنا، ان احنا بعاد عن ربنا، هو بيبقى بيعاقبنا بده. ازاي ممكن نحافظ على ان احنا نلتزم بالصلاة؟ انا وصلت ل3 نقاط حسيتهم ان دول فعلا النقاط اللي هيخلونا نحافظ فيهم على الصلاة. واول حاجة ان انا احافظ اني انا دايما اكون على وضوء، انك دايما تكون متوضي، انك لو دخلت التويليت في اي وقت في نص اليوم انك تتوضى، تخش تويليت وتطلع، لا تتوضى وبعد كده تطلع. تاني حاجة ان يكون معاك دايما مصلية خفيفة، انك في اي وقت خلال اليوم لقيت نفسك قادر تصلي او متوضي واذان سمعته نصلي على طول، فبتبقى مصلية. دي حاجة بتخليك تفكرك دايما وانت بتبص في الشنطة او بتبصي في شنطتك ان انتي معاكي مصلية، ده في صلاة. طب هل انا صليت اقرب صلاة؟ ما صليتش، يبقى على طول اصلي. تالت حاجة وهي اهم حاجة، هي اول ما اسمع اذان بيأذن لازم اقوم، ايا كان بايدك ايه، في ايدك شغل تعمل حاجة مهمة في المواصلات، اول ما تنزل تسجل تعمل الارم كده، عشان اول ما تنزل المواصلات تفتكر ان في الارم، في حاجة لازم تعملها انك تصلي. في ميتنج مهم تستأذن تطلع تصلي. بجد بحس ان مهما حاولت ان انا وانا في حاجة مهمة اجل اقول اول ما اخلص على طول بنسى ومش بصلي الصلاة في ميعادها وبالتالي بتأخر. فدي كانت 3 بوينتس مهمين حسيت ان هم بجد بيخلوني اقدر اصلي، هم اني احافظ على وضوئي، ان يكون معايا مصلية على طول، اني اول ما اسمع الصلاة مهما كان ايه اللي في ايدي او مصلي. البوينت التالتة اللي كنت حابة احققها برضو وبحس ان هي برضو بتزيد من انتاجيتي، هي اني اتعلم دايما ازاي اشتغل على حاجة جديدة واطورها في نفسي، سواء كان في حاجة انا اتعلمها من زمان وبحاول اطور فيها من نفسي او حاجة جديدة بتعلمها. وكانت الحاجات دي من اشهرها هي اللغة الانجليزية. اللي معرفش ده عني وانا شخص مش اشطر حاجة في اللغات عامة، يعني حاولت اتعلم كذا لغة بس ما كانش الهدف الرئيسي في حياتي هو ان انا اكون شاطرة جدا في اللغات. يعني بعرف اشتغل مثلا انجليش وبعرف ايطالي، بس مش كان ده المين بالنسبة لي ان انا اكون عارفة لغات واتعلم. بالعكس اللي خلاني اتعلم انجليش مثلا هو ان انا عشان كلية او ان انا اشتغل او ان انا اشوف كتب داتا ليها علاقة بالعمارة فكانت بتبقى بالانجليش، او دراستي كانت في كلية بالانجليش، فده اللي كان مخليني اهتم باللغة. طيب بعد ما اتخرجت بقى ايه الحاجة اللي كانت
دلوقتي بتخليني افكر ان انا اطور من اللغه. لازم كل واحد فينا يبقى ليه دافع. انا بالنسبه لي مثلا حطيت قدامي 3 بوينتس كده كانوا الدافع ليا. كل واحد فينا يحط الدوافع دي لنفسه. ممكن يبان الموضوع ماشي هعمل ايه ما انا مش عارف. فكر في حياتك كده انت حابب تعمل ايه، وهتلاقي للاسف الشديد انه نهايه كل مسار انت عايز تمشي بيبقى اهم حاجه فيه هو ان يكون لغتك كويس. طيب انا بالنسبه لي الدافع اللي كنت حباه هو اني حابه اني اخد منحه، سواء كانت منحه تكمله دراسه بره او اني اطلع اشتغل. فكانت الهدف في اني اخد المنحه دي او الحاجه الرئيسيه في المنحه دي هو ان انا يكون لغتي الانجليزيه كويسه. تاني حاجه اني ساعات بتحط في بعض المواقف المحرجه، سواء اني اقرا انجليش باكسنت كويسه او اني حابه اني مثلا ازور بلد مشهوره او بلد او اسافر بره مثلا، فده بيبقى مخليني كسياحه عادي، ده بيبقى مخليني محتاجه ان يكون الانجليش بتاعي كويس عشان اقدر اتعامل، على الاقل الانجليش يكون كويس. في برضو اني مثلا لو حابه اطور من نفسي في حاجه، فكانت معظم الكورسات اللي نتكلم عليها ان هي بمستوى الادفانسد او اللي تفيدني او اللي تخليني استفاد بيها في البيزنس بتاعي هي كانت كورسز بالانجلش. وبالتالي لازم يكون لغتي كويسه عشان ابدا اتعلم كويس في الكورس ده واستفاد بيه اقصى استفاده، عشان اقدر بعد كده اعلمه واتعلم منه واستفاد بيه. فكانت دي البوينتس اللي مخلياني مثلا اطور من نفسي في اللغه. طيب ايه الحاجات التانية اللي ممكن نطور فيها من نفسنا وسوق العمل اللي حوالينا محتاجها؟ هي البيزنس. هي ان انا لو عندي بيزنس، وانا حاليا فعلا عندي بيزنس، فازاي اطوره؟ اي بيزنس بيبقى محتاج ان هو يتعمل له دعايه وماركتنج، فسوق العمل دلوقتي بيدعمنا ان احنا نهتم بالماركتنج والدعايه. نسبه كبيره طبعا هو الديجيتال ماركتنج. فكانت اهم الحاجات اللي انا حابه اتعلمها دلوقتي واحطها في البوينتس المين بتاعتي هي اني اتعلم الماركتنج، بلس اني اتعلم البيزنس ازاي اقدر اديره، اخر حاجة، واني ازاي اسعر الشغل بتاعي والكورسات بتاعتي مع الحفاظ على ان السعر يبقى كويس والكواليتي تبقى عالية زي ما انا بحطها في دماغي. ودي كانت الحاجات اللي انا حددتها وكتبتها لنفسي ان انا محتاجة اتعلمها واطور فيها من نفسي. كل واحد فينا هيكتب العنوان الرئيسي لنفسه ويبدأ يكتب الحاجات اللي هو حابب يتطور فيها. الحاجة الرابعة اللي انا شايفة ان احنا محتاجين ان احنا نهتم بيها، وده عن تجارب ناس كتير قوي كانت ندمانة ان هي ما عملتش ده في العشرينات من عمرها وفي الثلاثينات من عمرها، وهي الاهتمام بصحتها. مش هقول اكل هيلثي، لكن هقول اكل مفيد. مش اكل 100% هيلثي، مفيش زيوت، مفيش نشويات، مفيش، لا، انا هقول اكل فيه نسبة بروتين وفيه نسبة من النشويات اللي تخليك بتاكل اكل مفيد تقدر تقاوم كمية المجهود والطاقة اللي بتبذلها خلال اليوم. بنسبة كبيرة هنحاول ان احنا ناكل اكل مفيد، ان احنا ناكل اكل بشكل منتظم في مواعيد منتظمة، ان احنا ناكل اكل فيه نسبة بروتين عالية، ان احنا نعمل تمارين. بنسبة كبيرة معظمنا بيبقى مشغول، مش فاضي، مش قادر يروح الجيم، فكان بديل ليه ان احنا ممكن نعمل تمارين يومية في البيت. ان شاء الله لما نيجي نطبق الروتين سوا، او هو احد الروتينات اللي احنا حابين نعملها عشان نثبتها، اللي هي البوينت رقم 1، اللي نعمل روتين ثابت لازم نضيف فيها جزء من الحركة، من الرياضة، من المشي بساعات معينة في اليوم. كل الكلام ده حاجات مهمة. اخر بوينت معانا وهي البوينت الخامسة، وهي انك ازاي تكافئ نفسك بعد كمية المجهود والطاقة وبذل كل ما لديك من قوة، فإنك تحقق من نفسك وتحقق من إن هي حياتك تكون مثالية وفيها قدر من الإنجاز والتحقيق الذات. كان لازم في الآخر إنك تكافئ من نفسك، إن بعد شهور من الشغل والمعاناة ليك حصة من الراحة والاستمتاع، سواء كان أسبوع، يوم، ساعة. كل واحد لينا عارف إزاي بيستمتع وإزاي بيسعد نفسه، واللي مش عارف ده لازم يجرب حاجة واتنين وتلاتة. هو إن يقعد يوم في جنينة مثلا يقرأ كتاب، يلعب مع أصحابه. هل بتحب تستمتع لوحدك ولا مع تيم من الناس؟ هل بتحب تسافر، تحب البحر، تحب الصحراء؟ كل واحد فينا عارف هو بيحب ايه، واللي مش عارف زي ما قلت يجرب. انا عن نفسي مثلا بحب البحر جدا، فانا بالنسبه لي نهايه مدعكه السنه بتتلخص وبتخلص في اسبوع او يومين او 3 ايا كان في حته حلوه في بحر حلو. بالنسبه لي بشحن الطاقه وبرجع تاني قادره ان انا احارب من جديد في السنه الجديده. ومش شرط السنه الجديده تبقى نيو يير واحد مثلا شهر واحد، لا، السنة الجديدة من الشغل. كل واحد فينا ليه سنة بتبدأ وقت معين هي سنة الشغل الجديدة. مش بنلتزم قوي بتاريخ معين اللي هو تاريخ 1/1 بتاع السنة الجديدة، لا، بنشوف السنة الشغل بتاعتنا بتبدأ امتى على حسب طبيعة كل واحد فينا شغله ايه بالظبط. اتمنى الفيديو يكون عجبكم وكان مفيد. هو خلاصة
تفكير شوية في ازاي ممكن نعلي من البرودكتيفيتي بتاعتنا. اتمنى الفيديو يكون فاتكم وعجبكم. هو خلاصة فيديوهات سمعتها وتعلمتها وعرفت ازاي ممكن نحقق حاجة في حياتنا، وفي نفس الوقت ازاي نستفاد نفسيا، ازاي نقدر نكافئ نفسنا في الاخر. فكرة الالتزام على روتين وفكرة الالتزام على ان احنا نحط بوينت ثابتة في حياتنا، بحس دي احسن حاجة ممكن نحقق بيها حاجة في الاخر. ان شاء الله الفيديوهات الجاية هيبقى ماسكين بوينتس واحدة من كل دول او ماشيينهم بتوازي حسب الدنيا هتبقى ماشية ازاي، بحيث ان هو نقدر نحققهم. كل بوينتس منهم هيبقى فيه داتا مفصلة عنها، بالذات موضوع الروتين، وان احنا نجرب كذا روتين بحيث ان يجيلكوا افكار لحد ما نوصل لكل واحد يوصل لانسب روتين ليه يناسب حياته، طبيعة يومه، طبيعة شغله او طبيعة دراسته. فاتمنى يكون الكلام مفيد، اتمنى ما كنتش اطلت عليكم، وان شاء الله هنتعلم سوا ازاي نعمل ده. واي حد عنده اي اقتراحات او اي بوينتس سواء كانت ايجابيه او بوينتس كومنتس سلبيه، انا موجوده. ان شاء الله ما تبقاش كومنتس سلبيه قوي يعني عشان نقدر نكمل، بس انا معاكم في اي اقتراحات. اتمنى تكونوا استوعبتوا. مع السلامه.